الحديث الذي فيه فصوموا يومها وقوموا ليلها؟ نعم، هذا الحديث الذي ورد في تخصيص يوم النصف من شعبان بالأعمال أو بالصيام هذا حديث ضعيف جدا، بل هو موضوع لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي لا يصح أن يعمل به. قل ما صحة حديث رفع الأعمال إلى الله عز وجل في النصف من شعبان؟ الحديث المروي في ذلك حديث ضعيف لا يثبت على كثير من المحققين من أهل العلم، وأيضا يعني حديث أن الله يطلع على أهل الأرض ليلة النصف من شعبان فيغفر لكل من لا يشرك بالله شيئا إلا مشرك أو مشاحل، حديث ضعيف لا يثبت، ولو ثبت فلا يدل على مشروعية الاحتفال بليلة النصف من شعبان أو بتخصيصها بنوع من العبادات.